السلام عليكم ورحمة الله متتبعين ديالي الغاليين، نتمنى. السلام عليكم ورحمة الله متتبعين ديالي الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. بداو كلامنا كيف العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. ان شاء الله اليوم ها الكيكه البنات اللي قدمت لكم في story ديال القناة، وقلت لكم بانني راه المقادير ديالها تمسحوا ليا، وقلت لكم الا عاودت ان شاء الله درتها راه غادي ندير معكم المقادير. الكيكه البنات اللي بدون بيض كطلع زوينة وهائله، تقدري تفرحي بها وليداتك غادي للمدرسة، تحطيها لهم هكا يدوها معاهم ال goûter، زوينة البنات وكتطلع بواحد la crème رخيصة. بسم الله على بركة الله نمشيو la vidéo. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا عندنا الدقيق او الدقيق اللي كنديرو في الحلويات، وعندنا جوج خمارات حمرين، كاس ديال معامرش ديال الزيت، كاس ديال السنيده حتى هي مع حيت ضروري هاد الكيكه ديال الشوكولاط خصها تكون حلوة، كاس ديال الماء، هادشي اللي فيها، والشوكولاط الكاكاو، هادشي اللي كاين. غادي ندوزو ان شاء الله للنواشف. غادي نخوي البنات الدقيق. غادي تقولوا لي اش كدير هاد النواشف، غادي نحركهم هو الاولى. كاس ديال السنيده، وغادي نديروا البنات الملحة اللي ما كتخطاناش في الحلويات، واحد القريصه ديال المليحه غير هكا باش تبنن لينا. غادي ندير الخمارات حتى هما، كلشي غادي نخلط النواشف. هاد الكيكه راه كتطلع خفا زربا، سهلة وكتجي زوينة. هادو هما النواشف. ندير الكاكاو حتى هو، ايوا خواتاتي ها نتوما ندور النواشف مزيان. صافي، وغادي نجي هنا البنات ندير الزيت وندير داك الكاس ديال الماء، وغادي ندير شوية الخل باش يطلع لينا الكيكه ديالنا غير قطرات. صافي، وغادي نحرك. الا خصني الماء غادي نضيفو. غندير ايوا هانتوما البنات الخليط تاع الكيكه ديالي، شفتوه بلا بيض بلا والو. دابا غادي نمشي ندير ال moule ندهنو مزيان. صافي، وغادي نشعل ليها ونوجد la crème اللي غادي نسقيها به. بالنسبة la crème ديال هذا ديال الحلوة، غادي نستعمل الشوكولاط ديال جوج معالق، الكاكاو، وغادي ندير كاس ديال الزيت غير شوية، غير ربع شوية، وغادي ندير كاس ديال السنيده، وغادي ندير نشا البنات، وغادي نضيف شوية الماء، وغادي ندير الماء، ونخلطو ونضيف معلقه ديال النشا باش تردو لينا la crème. هذه هي باش غادي نسقو ان شاء الله، نسقو بها الحلوة ملي طيب. نخرجوا الحلوة، اما الا كانت سخونة نخلو la crème تتبرد اللي نسقوها بها. كانت الحلوة باردة ماشي مشكل تكون la crème هي معلقه. صافي، نديروها فوق البوطه ونخلوها حتى ما نحبسوش يدينا من التحرك، نبقاو نحركوها حتى تختار، ونسقو بها الكيكه ملي تخرج لينا ان شاء الله. ايوا البنات ها هي الكيكه كيف كتشوفوا، ها هي البنات الكيكه كيف كتشوفوها طابت ورطبه وبلا بيض، ما تحتاجوا لا بيض لا والو، اقتصادية. كان بغيتو تفرحوا وليداتكم كيكة ديال الشوكولا وبهذاك la crème اللي انايا. قلت لكم راه كتطلع واعرة بزاف بزاف، غير جربوها وتقدروا انكم تزينوها باش ما بغيتو. وشوفوا الشوكولاتة البنات راه كيبري هكا في الكيكه، راه كيكة تاع الشوكولات حسن من دوك بيموات ولا داك البسكوي اللي كيجيبوه، ولا تقدري كاع تضاعفي على هاد المقادير. الا بغيتيها تجي كبيرة ضاعفي المقادير وديري moule كبير. والله تتشكروني عليها البنات، راه زوينة بزاف. انا déjà جربتها وطلعات، وقلت لكم كنت بنقدمها لكم والمقادير مشاو ليا. ايوا دروكا ملي عاودتها قلت نشارك معكم المقادير ديالها. ها نتوما البنات بغيتوها تكون شوية تشرب لكم سميتو، ما تخطروش الشوكولا، خليه شوية داير باش يديرها بحال هكا باش يدخل ليها la sauce مزيان بحال هكا. وإلا نتوما ما بغيتوش انكم ديروا لها هكا صافي تقدروا انكم عاد ديروه صافي. انا درتو هكا باش يدخل لها الشوكولاط لداخل. ايوا عطروا وليداتكم ياكلوا بصحتهم وراحتهم. وهاد الشوكولا البنات راه تقدروا ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الشوكولاط تقدروا انكم تاكلوه في الخبز وبهاد الطريقة نيت، واقتصادي ورخيص، لانكم ما تحتاجوا تبقاو تشرو في الشوكولاط. ايوا هذا هو الفيديو البنات. انا دابا غنمشي نمسحها من الجناب بشي حاجة. ها هي البنات الكيكه كيف كتشوفوها طابت ورطبه وبلا بيض، ما تحتاجوا لا بيض لا والو، اقتصادية هكا الا بغيتو تفرحوا وليداتكم. كيكة ديال الشوكولا وبهذاك la crème اللي انايا قلت لكم راه كتطلع واعرة بزاف بزاف، غير جربوها وتقدروا انكم تزينوها باش ما بغيتو. وشوفوا الشوكولاتة البنات راه كيبري هكا في الكيكه، راه كيكة تاع الشوكولات حسن من دوك بيموات ولا داك البسكوي اللي كيجيبوه، ولا تقدري كاع تضاعفي على هاد المقادير. الا بغيتيها تجي كبيرة ضاعفي المقادير وديري moule كبير. والله تتشكروني عليها البنات، راه زوينة بزاف. انا déjà جربتها وطلعات، وقلت لكم كنت بنقدمها لكم والمقادير مشاو ليا. ايوا دروكا ملي عاودتها قلت نشارك معكم المقادير ديالها. ها نتوما البنات بغيتوها تكون شوية تشرب لكم سميتو، ما تخطروش الشوكولا، خليه شوية داير باش يديرها بحال هكا باش يدخل ليها la sauce مزيان بحال هكا. وإلا نتوما ما بغيتوش انكم ديروا لها هكا صافي تقدروا انكم عاد ديروه صافي. انا درتو هكا باش يدخل لها الشوكولاط لداخل. ايوا عطروا وليداتكم ياكلوا بصحتهم وراحتهم. وهاد الشوكولا البنات راه تقدروا ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الشوكولاط تقدروا انكم تاكلوه في الخبز وبهاد الطريقة نيت، واقتصادي ورخيص، لانكم ما تحتاجوا تبقاو تشرو في الشوكولاط. ايوا هذا هو الفيديو البنات. انا دابا غنمشي نمسحها من الجناب بشي حاجة. ها هي البنات الكيكه كيف كتشوفوها طابت ورطبه وبلا بيض، ما تحتاجوا لا بيض لا والو، اقتصادية هكا الا بغيتو تفرحوا وليداتكم. كيكة ديال الشوكولا وبهذاك la crème اللي انايا قلت لكم راه كتطلع واعرة بزاف بزاف، غير جربوها وتقدروا انكم تزينوها باش ما بغيتو. وشوفوا الشوكولاتة البنات راه كيبري هكا في الكيكه، راه كيكة تاع الشوكولات حسن من دوك بيموات ولا داك البسكوي اللي كيجيبوه، ولا تقدري كاع تضاعفي على هاد المقادير. الا بغيتيها تجي كبيرة ضاعفي المقادير وديري moule كبير. والله تتشكروني عليها البنات، راه زوينة بزاف. انا déjà جربتها وطلعات، وقلت لكم كنت بنقدمها لكم والمقادير مشاو ليا. ايوا دروكا ملي عاودتها قلت نشارك معكم المقادير ديالها. ها نتوما البنات بغيتوها تكون شوية تشرب لكم سميتو، ما تخطروش الشوكولا، خليه شوية داير باش يديرها بحال هكا باش يدخل ليها la sauce مزيان بحال هكا. وإلا نتوما ما بغيتوش انكم ديروا لها هكا صافي تقدروا انكم عاد ديروه صافي. انا درتو هكا باش يدخل لها الشوكولاط لداخل. ايوا عطروا وليداتكم ياكلوا بصحتهم وراحتهم. وهاد الشوكولا البنات راه تقدروا ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الشوكولاط تقدروا انكم تاكلوه في الخبز وبهاد الطريقة نيت، واقتصادي ورخيص، لانكم ما تحتاجوا تبقاو تشرو في الشوكولاط. ايوا هذا هو الفيديو البنات. انا دابا غنمشي نمسحها من الجناب بشي حاجة. وهذه هي الكيكه ديالي البنات، تقدروا تزينوها بالكاوكاو، بالكوك، بالجنجلان، بالشوكولاته حبيبات. انا راه déjà شاركتها معكم، زينتها بالكوك. دابا غادي نخليها غير هكا. هذه هي الكيكه ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، ومع فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى اللقاء.